جيان آخر تكنولوجيا وأسواق ما كيفهاش. هذه لايتك ولا بلاش؟ جيان ما يغلى عليك شيء. ما يغلى عليك شيء. عسلامتكم، مرحبا بكم على قناة التونسية. نتقابلوا من جديد في اي تك باش نحكيو على اخبار التكنولوجيا في تونس والعالم. هذا شنو عندنا اليوم في اي تك. اليوم في اي تك اورانج ديف سنتر يحل الابواب نتاعو للتلامذة نتاع الليسي. تفاصيل الدورة جديدة من درويد كون 2014. مايكروسوفت تطلق ايماجين كاب 2014. كل نهار جمعة عندنا موعد مع ليزابليكاسيون موبيل في اي تك، واليوم باش نبداو بالليزابليكاسيون موبيل، ما حناش باش نكملوا بيهم، باش نحكيو على ايفينمون صار نهار الجمعة اللي فات نظمته اورانج تونيزي في الاورانج ديف سنتر. شنو هو الايفينمون هذايا؟ مرة أخرى اورانج تصنع الحدث. تابعوا معنا الروبورتاج هذا. انك تحكي على ديفلوبمون موبيل وتعمل انيسياسيون الاتيديون في الجامعة على ديفلوبمون موبيل حاجة تنجم تكون بسيطة، لكن انك تتوجه لليسيان تلميذ مازال صغير مازال ما عندوش فكر على التكنولوجيات المتقدمة بتاع تطوير البرمجيات، هوني تظهر الصعوبة متاع المهمة. الحكاية هذه كانت محور ستاج صغير قاموا به 4 صغيرات يقراوا في ليسي في تونس في الاورانج ديف سنتر الجمعة اللي فاتت. ستاج متاع الجمعة كانت فيه فرصة باش نحكيو مع لي فورماتور متاع اورانج ديف سنتر على البروغراماسيون وعلى الديفلوبمون موبيل. على امتداد الايامات هذه كانت فما تقديم للمهنة متاع الانفورماتيسيان ولي ديفلوبور مع دي جو اي دي كويز، وبالطبيعة مع خطوات أولى في الديفلوبمون بالاعتماد على الكوداج على تكنولوجي سكراتش واللوتي اب انفنتور. مع هذه كانت الفرصة للليسيان هذوما باش يتقابلوا مع لي ديفلوبور ستاجير اللي عندهم دي بروجي فان ديتود في الاورانج ديف سنتر. شهادة باهية من الصغيرات هذوما على التجربة متاعهم. On leur a appris le programme un peu du développeur. Ils ont utilisé pour ça le programme Sketch et OpenVentor, et avec lequel ils ont essayé de eux-mêmes de développer des petits programmes qu'ils ont mis sur des téléphones Android, et ça leur a permis un peu de comprendre qu'est-ce qui vient derrière un jeu qu'ils utilisent permanemment tous les jours. De nos jours, nos enfants tous utilisent des jeux tous les jours, ils ne comprennent pas trop le travail qui vient derrière. Donc là, ils ont eu une semaine dans laquelle ils ont appris qu'est-ce que ça demande de faire ce type de travail. عملنا البروغراماسيون على الاندرويد بسكراتش والاب انفنتور. معناها عديت اون بون سيمين دو ستاج، تعلمت فيها برشا حاجات، تعلمت كيف كنت صعيبه باش بروغرامي لوجيسيال كيما بينت ولا LG. J'ai participé au stage de Orange Developer Center. Donc je suis content d'avoir participé à ce stage car c'était très instructif et on a appris beaucoup de choses parce que tous les jours, on est toujours sur les ordinateurs, on joue toujours sur la PS3 et trucs comme ça, les consoles, mais on ne sait pas comment les jeux sont réalisés. نقول عايشك للناس الكل اللي عاونونا في البروجي هذا وخلونا نعملوا ستاج في اورانج، خاطر تعلمنا برشا حاجات، تعلمنا بروغرامي ودي جو كل صعيبه وطولنا معاهم، اما هما جونتي ياسر، دونك نقول لهم عايشك وهكا. 4 صغيرات حكاو على التجربه نتاعهم في اورانج ديف سنتر وين خذاو فكره اوليه على لي باز نتاع الديفلوبمون موبيل. فكره اورانج ديف سنتر مدعوه انها تطورها اكثر واكثر في الايامات والاشهر الجايه، وفكره زاده الاولياء مدعوين انهم يتلهوا بها ويفكروا انهم يعطيوا لصغارهم المهارات هذه اللي تعطيهم الفرصه انهم ياخذوا فكره على مهنه من مهن المستقبل. وتوا باش نحكيو على الحدث الجمعة هذه في الويكاند باش يكون الموعد مع درويد كون في دورة جديدة في بلادنا. درويد كون شنو هو ليفينمون هذايا؟ طاهر مستيري الفونداتور نتاع تون اندرويد والاورغانيزاتور نتاع ليفينمون هذايا باش يحكي لنا في الروبورتاج هذايا على الدورة الجديدة من درويد كون اللي باش تكون نهار السبت والأحد هذايا في الحمامات.
يتجدد الموعد نهاية الأسبوع هذا مع درويد كون في دورة جديدة، دورة 2014. درويد كون هو الليفينمون فار اللي يحكي على أندرويد اللي سيستم موبيل، واللي بدا من 2012 في برلين، واللي ما زالت تونس هي البلد العربي والإفريقي الوحيد اللي نظم ليفينمون هذايا. الموعد مع درويد كون 2014 باش يكون في الحمامات على نهارين 1 و2 مارس 2014. طاهر مستيري الفونداتور متاع تون اندرويد والأورغانيزاتور متاع درويد كون يعطينا فكرة على السيسيون تاع 2014. C'est un événement de 2 jours de conférences et de workshops يحكيوا principalement على l'Android et les systèmes mobiles. في l'édition هذه استدعينا برشا plusieurs conférenciers, à peu près une quinzaine de conférenciers internationaux. عندنا أكثر من كما قلت 20 conférences وباش نحكيوا على دي تيم كما لو بيتكوين كما لي جوجل جلاس باش يكون معنا جوجل جلاس اكسبلورر. باش نحكيوا زاد استدعينا ريكاردو تشاركويرا من سيانوجين مود اللي سيانوجين اللي ولات توا une société بعد ما صارت levée de fonds dernièrement. باش نحكيو زاد على une exclusivité اللي تلانسيت في ال CES 2014 اللي هي la Tamago EB. C'est une caméra qui filme en 360 degrés avec 220 degrés d'ouverture et c'est d'une vidéo يعني أكثر منها مش un simple appareil photo. ومش نعملوا une expérience inédite بالكاميرا هذه اللي باش نركبوها على درون. On va faire un test exclusif في تونس. و à part هذاك donc il y a aussi des gens qui ont beaucoup d'expérience. Maintenant, quelqu'un, un expert reconnu par Google qui va être là. C'est un expert, il a développé أكثر من 90 applications qu'il a publié à Google Play où le nombre de téléchargements total il a dépassé les 10 millions de téléchargements بالنسبة les applications نتاعو. Donc c'est un bon cas de figure اللي باش يفسر les développeurs توانسة كيفاش ينجموا يكونوا des développeurs qui réussissent. Comment réussir à part bien sûr tous les workshops اللي باش نعملوهم pour faire et former. خلطنا تو للفقرة الأخرانية توا ريكاب لشنو فما جديد في الأخبار بالنسبة لعالم التكنولوجيا. تيك نيوز. مايكروسوفت أعلنت على الإطلاق متاع دورة جديدة من إيماجين كاب. الدورة 12 من الكومبيتيسيون هذه اللي تعتبر الشامبيونا انترناسيونال دو لينوفاسيون نيميريك باش تكون كالعادة في تونس على امتداد الأيامات والأسابيع الجاية. لي كاتيجوري اللي باش يكون فيهم إيماجين كاب هما إنوفاسيون، جو فيديو et citoyen du monde. وهكا باش يكون على ذمة لي ديفلوبور والناس اللي تحب تشارك في الدورة هذه أكثر من محور ينجموا يركزوا فيه في لي بروجي متاعهم. إيماجين كاب في تونس باش يكون عنده أجندا تبدأ من الانسكريبسيون على السيت www.imaginecap.com. الانسكريبسيون متواصلة حتى ل 8 مارس 2014. نهار 5 أفريل 2014 باش يكون الموعد مع البوت كامب وفيه باش يقع الاختيار على لي كانديدا متاع الفينال التونسية. نهار 13 أفريل 2014 باش يكون الموعد مع الفينال في تونس. في جوان 2014 الموعد مع دومي فينال باناراب في الدوحة في قطر. وفي جويلية 2014 الرونديفو الرسمي باش يكون مع الفينال مونديال في سياتل في الولايات المتحدة الأمريكية. نيكون أطلقت في تونس لاجام جديدة متاع لي زاباري فوتو نوميريك ريفلكس متاعها. لاجام هذه نلقاو فيها دي 600 دي 300 اس ودي 5300. الميزات الأساسية متاع لي ريفلكس متاع نيكون هما الكونيكسيون واي فاي على لي بيريفيريك اللي يخدموا بالاي او اس والاندرويد، القدرة على البارتاج متاع لي فيديو، جي بي اس انتجري، سنسيبيليتي قوية تمكن المصور من كاليتي باهية متاع تصويره رغم الفيبل لومينوزيتي. في لي زاباري ذو نلقاو البروسيسور نيكون اكس سبيد 4 اللي يعطي الفرصة متاع تريتمون ديماج رابيد. ديفوالي في أول الجمعة هذه لا جام نوكيا إكس ماهيش باش تقف على مجرد دي سمارت فون. حكيت عليهم نوكيا في كونفرنس دو بريس في الموبايل وورد كونغرس. الأخبار قاعدة تحكي برشا على لا جام هذه اللي نلقاو فيها لأول مرة حضور للأندرويد على سمارت فون نوكيا. نوكيا ما اكتفتش بالشيء هذا على خاطر تثبتوا انه المرة اللي فاتت حكينا لكم على لاين هو ابليكاسيون تاع ميساجري تشبه برشا الواتساب. لاين حسب الشركة المنتجة متاعها نيفر باش تكون بري انستالي في لي سمارت فون نوكيا اكس في اللانسمون متاعهم. الكومونيكي دو بريس متاع نيفر يأكد انه السيستم دو ميساجري هذا باش يكون موجود على نوكيا اكس. نذكركم انه لاين حسب التقارير الصحفيه اللي خرجت في اول الجمعه اتاكد انه قريب ياسر باش يتباع والسوم نتاعو باش يكون سوم خيالي يشبه ياسر للسوم نتاع واتساب 14.5 مليار دولار.
كانك عديد صغرك وانت تلعب في الليجو وتراكب في ديار وكراهب المرة هذية، حذر روحك على خاطر قريبا جوجل باش تمكنك من انك تعاود ترجع للصغر متاعك. ماهيش في بارتناريا مع ليجو، لكن المرة هذية جوجل باش تكشف الاسابيع الجاية اول سمارت فون موديولابل في افريل حسب الاخبار. السمارت فون هذية واللي اسمه لو بروجي ارا باش يظهر. ارا هو عبارة على سمارت فون انت بعد ما تشريه تقوم بالتركيب متاعو. البروجي هذية بدا من مدة طويلة ياسر وقتها كانت موتورولا تابعة جوجل. الهدف الرئيسي بالنسبة لأرا هو تمكين المستعمل من انه يبدل قطعة واحدة في صورة ما اذا كان طاح سمارت فون مثلا، في عوض انه يقعد يبدل في سمارت فون. رونديفو واحد اخر يوفى من اي تيك، نتقابلوا ان شاء الله الجمعة الجاية في اخبار جديدة بالطبيعة تلقاوها على قناة التونسية. تحية محمد علي السويسي، في الامان. جيان آخر تكنولوجيا وأسواق ما كيفهاش. هذه لايتاك ولا بلاش؟ جيان ما يغلى عليك شيء. ما يغلى عليك شيء.